السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، نلتقي من جديد في فيديو آخر تتمة للفيديو السابق اللي خدينا فيه الوحدة الثامنة، واللي أعطيت لكم فيها كيفاش نستخرج النتائج الجزئية لحساب النتائج. قلت لكم أنه المحاسب يجب أن يخرج في نهاية السنة بالوثيقتين المهمتين اللي هما حساب النتائج والميزانية الختامية، لأنه بعد خروجه بهاتين الوثيقتين يبدأ عمل أشخاص آخرين انطلاقا من هاتين الوثيقتين. فممكن يوجد شخص في المؤسسة اسمه المحلل، وهذا المحلل يأخذ هذه الوثائق المحاسبية ويستخرج منها بعض النسب والمعدلات، وهذه النسب تساعد مسيري المؤسسة باش يعرفوا وضع المؤسسة الاقتصادي، ويعرفوا وضعها المالي، ويعرفوا المردودية تاعها، ويعرفوا يقارنوا أيضا بين واقعها ووضعها في السنة هذه اللي رانا فيها مقارنة مع السنة الماضية والسنة اللي قبلها، غير من خلال النسب اللي راح نوريهم لكم واللي راح نخرجوهم من خلال وثيقتين حساب النتائج والميزانية الختامية. ولكن خلونا في الوضع الحالي فقط على مستوى تحليل حساب النتائج، لأنه بعد راح يجيكم تحليل الميزانية الختامية. الآن في الدرس هذا راح نتناولوا نسب تحليل مستويات النتائج، يعني هذوك النتائج اللي كنت أعطيتهم لكم في الفيديو السابق، القيمة المضافة، وأعطيت لكم الEBE، وأعطيت لكم النتيجة العملياتية، وأعطيت لكم النتيجة العادية وغير العادية إلى آخره. هادو كامل راحين يدخلون في نسب التحليل، هادو راح نخرجوهم باش نحضروا لمسيري المؤسسة هذه النسب اللي عندها دلالة اقتصادية، اللي عندها دلالة مالية بالنسبة للمسير، كي يقراها يفهم المؤسسة تاعو راهي مريضة ولا راهي صحيحة، وإذا راهي مريضة يعرف من خلال هذه النسب وين راهو المرض اكزاكتومون، باش يقوموا بالعلاج المناسب في المناسب للمؤسسة في الحالة تاعها، وباش هذاك الخلل ما يزيدش يظهر السنة القادمة. هذا هو الهدف. إذا بعد إعداد حساب النتائج حسب الطبيعة ننتقل إلى مرحلة التحليل. التحليل يتطلب استخراج المؤشرات أو النسب، ثم بعد استخراج هذه المؤشرات ما نقعدوش نخزروا فيهم، ما نقعدوش نتفرجوا فيهم. واش نديروا لهم؟ نقوم بمقارنة هذه المؤشرات تاع هذه السنة مع مؤشرات السنوات السابقة. الهدف من هذه المقارنة هو تحديد عناصر الضعف والقوة للمؤسسة. إذا كنت عندنا عناصر قوة واش نديروا؟ نزيدوا نثبتوها ونزيدوا ونرفعوا من قوتها. إذا كنا عندنا عناصر الضعف نروح نشوفوا أسباب الضعف ونحاولوا كيفاش نحسنوا ونتفادى حالة الضعف هذه ونخرجوا منها. هذا هو الهدف من استخراج نسب التحليل ودراستها. وصدقوني هذا عمل مهم جدا في المؤسسة اللي تخرج غير حساب النتائج وتحطه ترميه في باش يسموه في الخزانة، ولا تعطيه للمدير باش يدير عليه تأشيرته الكاشي ديالو وخلاص، ولا يبعثوه لوزارة المالية بيسيتو. هي مؤسسة ما تبحث عن التطور. ضروري جدا أنني نقوم باستخراج هذه النسب وهذه المؤشرات ونقوم بالتحليل ديالها. ما هي هذه النسب؟ أول حاجة النسبة الأولى هي معدل الإدماج، لو تو دانتيغراسيون، ويعبر عن قدرة المؤسسة على خلق القيمة المضافة اعتمادا على رقم أعمالها. إذن أنا قلت يعبر عن قدرة، يعني شحال تقدر المؤسسة تخلق قيمة مضافة انطلاقا من رقم الأعمال ديالها، أي انطلاقا من حجم النشاط. يعني اسكو كل ما يكبر حجم النشاط ديالنا راح نخلقوا قيمة مضافة كبيرة؟
اسكو كل ما يكون حجم النشاط قليل راح تكون القيمة المضافة قليلة. دونك البحث عن العلاقة الموجودة بين حجم نشاط المؤسسة وبين القيمة المضافة اللي تخلقها. معدل الإدماج يحسب بالقانون التالي: القيمة المضافة على رقم الأعمال خارج الرسم. خارج الرسم حذاري. دونك سي لا فيا على لا سي أور تاكس. لا سي أور تاكس. لو سي هذا هو مختصر كلمة رقم الأعمال بالفرنسية لو شيفر دافير. لو شيفر دافير. ولا في هو مختصر مصطلح الكلمة بالفرنسية القيمة المضافة هي لا فالور اجوتي. في سي سي لو شيفر دافير. سي اور تاكس خارج الضريبة. كلما ارتفعت هذه النسبة، هذا النسبة كل ما نلقوها كبيرة، حب يقول باللي المؤسسة لديها أداء اقتصادي ممتاز أو جيد. هذه النسبة كل ما تكون كبيرة، يعني كل ما تلقاها قريب تقترب من الواحد وأكثر، فإنها تعبر عن أن الأداء الاقتصادي للمؤسسة أداء جيد. النسبة الثانية هي نسبة تجزئة القيمة المضافة. شوفوا القيمة المضافة هذه نحسبوها. القيمة المضافة هذه شكون شارك فيها؟ شاركوا فيها العمال باش خلقوها، وشاركت فيها الدولة، وشاركت فيها المؤسسة. لذلك كي نحسبوا القيمة المضافة وتكون عندنا في حساب النتائج، نروح نشوفوا مدى استفادة كل عنصر من العناصر المساهمة في خلق هذه القيمة المضافة. ممكن نقول أيضا هذا النسب اللي حنديرهم هنا يعبروا على شيئين: إما يعبروا لك على شحال يستفيد كل عنصر من عناصر اللي ساهم في خلق القيمة المضافة من هذه القيمة المضافة، أو ممكن نقول مدى مساهمة كل عنصر من هذه العناصر في خلق القيمة المضافة. شحال ساهموا العمال في خلق القيمة المضافة؟ شحال ساهمت الدولة من خلال من خلال الضرائب والرسوم في خلق هذه القيمة المضافة؟ شحال ساهمت المؤسسة تاعنا في خلق هذه القيمة المضافة؟ فنستخرج العنصر الأول اللي هو استفادة المستخدمين أو مساهمة المستخدمين كما حبيتوا. نضع حساب 63 على حساب لا فالور اجوتي أي القيمة المضافة. ناخذ حساب 63 هذا تجيبوه من حساب النتائج. ما عندكم منين تجيبوا المبالغ هذه؟ هذا القيم هذه المبالغ تروحوا لحساب النتائج تلقاها موجودة تحطوها. حساب 63 ناخذ حساب المستخدمين ونقسموها على لا فالور اجوتي اللي هي القيمة المضافة. راح نصيبوا هنايا نسبة 0.42 ولا 0.43 ولا 0.5 إلى آخره. ونشوفوا هنايا مثلا لو كان نلقاو 0.5 حب يقول بلي 50% من القيمة المضافة جات من المستخدمين، تسببوا فيها المستخدمين. أو معنى آخر أنه 50% من القيمة المضافة يدوها المستخدمين، تعود للمستخدمين أو يستفيد منها المستخدمين. نروحوا نشوفوا استفادة الدولة أو مساهمة الدولة. نحطوا مبلغ الضرائب حساب 64 على لا فالور اجوتي القيمة المضافة، ضرائب ورسوم على القيمة المضافة، ونصيبوا نسبة. هذيك النسبة هذيك هي مدى مساهمة مصلحة الضرائب أو الدولة في لا فالور اجوتي. استفادة المستخدم أي المؤسسة هنايا نحسبوها بارابور لإجمالي فائض الاستغلال. يعني نضع إجمالي فائض الاستغلال نصيبوه في حساب النتائج واجد ونقسموه على القيمة المضافة ونصيبوا النسبة، وهذيك النسبة تعبر عن مساهمة المؤسسات ديالنا في القيمة المضافة. الملاحظة: مجموع نسب تجزئة القيمة المضافة تساوي الواحد أي 100%. ضروري ذلك. لماذا؟ لأن القيمة المضافة هي راح يقسموها 3: المستخدمين، مصلحة الضرائب، والمؤسسة. فالمبلغ تاع القيمة المضافة شوية يدي هذا شوية يدي هذا شوية يدي هذا، نورمالمون المجموع نتاعو شداو نسبة هذا ونسبة هذا ونسبة هذا، نورمالمون تساوي 100% أو تساوي الواحد. النقطة الثالثة: نسب تجزئة فائض الاستغلال الEBE اللي هي النتيجة اللي تجي مور القيمة المضافة. كما درنا للقيمة المضافة شفنا شكون يستفاد منها، العمال ومصلحة الضرائب والمؤسسة من خلال فائض الاستغلال. الآن نشوف فائض الاستغلال شكون يستفاد منه، يعني شحال مساهمة العناصر التي تسببت في خلق فائض الاستغلال. شكون؟ عندنا التثبيتات وعندنا المقرضين. التثبيتات المقرضين. استفادة التثبيتات نقيسوها
بحساب 68 هنا، حساب 68 اللي هو الاهتلاكات إلى آخره. حساب 68 على حساب الأو بي أو، هذه موجودة في حساب النتائج وهذه موجودة في حساب النتائج، تاخذوهم فقط وتحطوهم وتحسبوا نسبة. استفادة المقرضين هما الناس اللي عطاونا القروض، حساب 66 على الأو بي أو. وبالنسبة للنتيجة العادية راح ناخذ النتيجة العادية ونشوفوا نسبتها من الأو بي أو. إذا 3 عناصر هنايا هما استفادة التثبيتات، استفادة المقرضين، واستفادة النتيجة العادية من الأو بي أو. دائما الأو بي أو يكون في المقام والعناصر الأخرى تكون في البسط، ونحسب النسب اللي تخرج لنا. مؤشرات الآن تطور المؤسسة. إذا هذوك اللي حسبتهم من قبيله مؤشرات تاع النتائج. كي نقول مؤشرات تطور نشاط المؤسسة، كي نقول تطور حب يقول راح تقارن بين سنة وسنة. هذوك تاع من قبل حسبتهم برك السنة هذه. الآن إلا حبيت تعرف التطور تاع المؤسسة ديالك تحسب هذا المؤشرات اللي راح نعطيهم لك الآن. وكي نقول تطور حب يقول أنا باش نعرف إلى واحد كبر ولا صغر لازم نشوفوا كيفاش كان وكيفاش ولا. نفس الشيء بالنسبة للمؤسسة، لازم نعرف هنا كيفاش كانت هذيك حالتها سابقا ولاحقا. نقيس من خلالها مدى تطور نشاط المؤسسة من خلال مجموعة من المؤشرات تقيس التغير من سنة إلى أخرى. هذا الشيء اللي كنت نقول فيه. أول نسبة هي نسبة التغير في رقم الأعمال. على بالكم باللي هذه ملاحظة نعطيها لكم بين قوسين، أن المؤسسات في العالم تقاس حجم المؤسسات بزوج حوايج، إما بعدد عمالها وإما برقم أعمالها. إذا المؤسسة اللي عندها عمال بزاف هي مؤسسات كبيرة، يقولون لها مؤسسات ضخمة وكبيرة. والمؤسسات اللي عندها أرقام أعمال نقيسوا الحجم نتاعها برقم الأعمال تاعها، الشيفر دافير ديالها. لذلك أول حاجة راح نقيسوا لهنايا بها تطور المؤسسة هو رقم أعمالها. دونك نسبة التغير في رقم الأعمال راح نشوفوا شحال رقم الأعمال تاعنا زاد ولا نقص. ناخذ رقم الأعمال أوغ تاكس، لازم يكون أوغ تاكس تاع السنة الحالية اللي راني فيها. نقص له رقم الأعمال أوغ تاكس تاع السنة الماضية موانزان ناقص هنا، العفو، رقم أعمال السنة السابقة موانزان ناقص 1 على اللي تصيبوه على رقم أعمال أوغ تاكس تاع السنة الناقص 1 يعني السنة الماضية. راح يعطيكم نسبة تعرفوا بها شحال نسبة التغير، شحال زدتوا رقم الأعمال تاعكم باغابوغ للعام اللي فات، شحال راهو ارتفع رقم الأعمال تاعكم بالنسبة للسنة الماضية ولا شحال انخفض بالنسبة للسنة الماضية. 2 نسبة تغير الإنتاج، يعني نشوفوا هنايا شحال الإنتاج تاعنا ارتفع أو انخفض بالنسبة للسنة الماضية. ناخذ إنتاج هذا العام نقصوا إنتاج السنة الماضية ونقسموا على إنتاج السنة الماضية. نسب المردودية. نسب المردودية الاقتصادية. نسب المردودية الاقتصادية نسب المردودية هي نوعين: نسبة المردودية الاقتصادية ونسبة المردودية المالية. نسبة المردودية الاقتصادية هي عبارة عن EBE، الEBE فائض الاستغلال الإجمالي على حساب 10 زائد حساب 16. وهذا يعني شحال ساهمت الموارد الثابتة في المؤسسة في خلق فائض إجمالي فائض الاستغلال. كي نقول الموارد الثابتة يعني رأس المال تاع المؤسسة زائد الديون الطويلة الأجل، هادوما شحال ساهموا في خلق الEBE. هنا راح نتكلموا على مردودية اقتصادية. المردودية المالية هي النتيجة العادية قبل الضريبة، النتيجة العادية قبل الضريبة على رؤوس الأموال الخاصة، يعني على حساب 10 فقط. إذا المردودية الاقتصادية تحسبوها بالEBE في البسط، والمردودية المالية تحسبوها بالنتيجة العادية قبل الضريبة في البسط. هذه مقامها حساب 10 زائد حساب 16، هذه مقامها حساب 10 فقط. وتمثل مساهمة رؤوس الأموال الخاصة،
يعني شحال الدراهم نتاع المساهمين، راس مال المؤسسة، يعني الأموال اللي جابوها المساهمين اللي راهم هما الملاك تاع المؤسسة، دراهمهم شحال ساهموا في تكوين النتيجة العادية للمؤسسة. الآن عندي نسبة التغير في القيمة المضافة. نسبة التغير في القيمة المضافة لافيا كيما حسبنا نسبة التغير في رقم الأعمال. عندنا لافيا في السنة أن نقصلها لافيا اللي هي القيمة المضافة في السنة أن موان على لافيا تاع السنة الماضية. نسبة التغير في النتيجة الصافية، ناخذ النتيجة الصافية تاع العام هذا نقصلها النتيجة الصافية تاع العام اللي فات ونحطوا القسمة على النتيجة الصافية للسنة أن موان يعني تاع العام اللي فات. دايما باش تحسبوا التغير عندكم الحاجة هذيك تاع هذا العام ناقص هذيك الحاجة ولا هذاك العنصر شحال كان العام اللي فات على شحال كان هذاك العنصر العام اللي فات. أعزائي التلاميذ، هذه كانت هي أهم عناصر والمؤشرات اللي حسبناها من أجل تحليل حساب النتائج، وقلت لكم باللي هي عمل ضروري جدا للمؤسسات اللي تحب تعرف نفسها وين راهي الدور، اسكو راهي تمشي في الاتجاه الصحيح نحو التطور وتطوير المؤسسة أم أنها في تراجع، وبالتالي البحث عن الحلول من أجل تسوية أو من أجل إصلاح وضع المؤسسة. أعزائي التلاميذ، في الفيديو القادم إن شاء الله هذه الأمثلة ولا المؤشرات اللي عطيتهم لكم راح ناخذوا عليهم مثال تطبيقي وتشوفوا كيفاش لابليكاسيون تاعهم. دمتم في رعاية الله، مع ألف سلامة وإلى اللقاء.